بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في موقع GetIt.easy.net. بعد ما شفنا كيفاش نتعامل مع لي زيكسيبسيون دوبجي، قلنا غادي نشوفوا كيفاش يمكن لينا حنايا نصاوبوا واحد ليكسيبسيون. دونك اشنو غادي ندير؟ غنمشي باغ اكزومبل لا كلاس هيومان بيت انا لاج يكون سوبيريور ا 10، يعني ميمكنش ندخل واحد لونجيسترومون عنده لاج انفيريور ا 10. دونك غادي نمشي لا كلاس هيومان، غنمشي فوق لا كلاس هيومان، غنديكلاري واحد لا كلاس بابليك كلاس ايج اكسبشن تتيريتي من لا كلاس اكسبشن. دونك هنا صبت انا اون كلاس. في وسط لا كلاس غادي ندير واحد ميثود او لا واحد كونستركتور ديني باغ ديفو. دونك يعني اون فوا تكون عندي ليرور خصو يطلع داك الكونستركتور باغ ديفو يخدم. دونك شنو غادي ندير؟ public age exception وغادي نيريتي الكونستركتور باغ ديفو او لا كونستركتور دينيسياليزاسيون تاع لا كلاس اكسبسيون اللي هو بيز. هنا لاحظ ما يعطاني بليزيور كونستركتور. غادي نستعمل كونستركتور اللي كندخل فيه سترينغ ميساج. يعني شنو هو الميساج اللي بغيت نافيشي؟ نقول له باغ اكزومبل لاج doit être supérieur à 10 par exemple. Donc هذا هو constructeur par défaut. Donc constructeur par défaut عندي seulement هاد لي زانفورماسيون. ممكن ندير par exemple 10، يعني اون فوا كيهيريتي من لا كلاس اكسبسيون ممكن نستعمل لي زاتريبيو تاع لا كلاس اكسبسيون. من بين هاد لي زاتريبيو غادي نستعمل باغ اكزومبل هيلب لينك. هيلب لينك غنعطيه باغ اكزومبل يعني شنو هو؟ الا مثلا بغيتي مساعده سي GetIt.easy.net. دونك حتى هنا كنكونسولت ان اكسبسيون. كيفاش غادي نتعامل معها في كونستركتور ديالي؟ غنرجع هنا عند لاج. قبل لاج غنقول ليه if age supérieur à 0. دونك بيدير this age. سينو يعني الا كانت صغر عفوا قلنا supérieur à 10 else اشنو غيدير؟ غيمشي لنا throw new، يعني بيمشي يعني بانستونسي اوبجي من لا كلاس age exception. دونك انا نصبت كونستركتور غادي نمشي نتيستي. دونك غادي نمشي ندير باغ اكزومبل رجع لي الستاجير او لا عفوا بروغرام. دونك هنا غادي نمشي ندير تراي. دونك غادي نحيد هادشي كاملو تراي ونمشي نجيب باغ اكزومبل تراي نيو عفوا humain h1 equal new humain. ونعطي string le prénom par exemple Sahri, le nom Anas, le sexe mâle ou l'âge نعطي par exemple سعود. هنا خصو يطلع ليا اون اكسبسيون. دونك غادي نمشي ندير ايج اكسبشن، نعطي واحد لوبجي او دو تيب ايج اكسبشن. دونك اش غنمشي ندير console بوان رايت لاين بوان رايت لاين وغنعطي هنايا ميساج، يعني نشوف داك الميساج اللي كتبت اللي هو 0 and help 2.1 وغادي نمشي نعطي هنا e بوان message virgule e بوان help link. دونك اون فوا يعني الا كان لاج كبر بيمشي يدير لنا هاد ليكسيبسيون، سينون بيمشي يخدم لينا بيمشي انستونسي اوبجي عادي بلا حتى مشاكل. دونك غادي نمشي نيكزيكوتي ونشوف
لاحظ ما يعطيني ميساج اج doit être supérieur à 0 and help getiteasy.net. دونك باغ اكزومبل نمشي نعطي انايا 11. نشوف دابا ما عطاني والو. علاش؟ لانه ما كايناش ان اكسبسيون. دونك هكا باش كنصاوبو ان اكسبسيون خاصه بنا في سي شارب، يعني كنقاد ان اكسبسيون كندير فيها لو تيست اللي بغيت. دونك حتى هنا كنكونوا سالينا الشابيتر نتاع لي زيكسيبسيون. في الشابيتر الجاي غادي نبداو لي فيشي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.